أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده مواسم للطاعات، وفتح لهم أبوابا للقربات، وجعل في الاعتكاف فرصة عظيمة للخلوة به سبحانه والأنس بذكره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، نحن في شهر رمضان المبارك، وهذا الشهر العظيم شرع الله عز وجل لنا فيه أنواع من العبادات، ومن أعظم تلك العبادات وأجلها عبادة الاعتكاف التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص عليها، وكان يجتهد فيها في العشر الأواخر من رمضان طلبا لليل أجر ليلة القدر، وأيضا اغتناما للقربات في هذا الشهر المبارك. وسأتكلم عن 4 أمور مهمة. أولا، ما هو الاعتكاف وما هو فضله، وأيضا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف، وكيف كان الصحابة رضوان الله عليهم وسلف هذه الأمة يعتكفون في رمضان ويقتدون بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ورابعا والأخير، كيف نستعد لهذه العبادة ونهيئ أنفسنا لها. أولا، الاعتكاف لغة هو الملازمة والبقاء، وشرعا هو ملازمة المسجد تقربا لله عز وجل وتفرغا للطاعة وللعبادة. وفي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. وفي الحديث الآخر الذي روته عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخلت العشر شد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. ثانيا يا أحبة، كيف كان الصحابة رضوان الله عليهم وسلف هذه الأمة يعتكفون؟ كان الصحابة رضوان الله عليهم أشد الناس حرصا على الاقتداء بسنة النبي صلى الله عليه وسلم والاقتفاء بأثره. ومن صور اعتكاف الصحابة ما روي عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان إذا دخلت العشر من رمضان اعتكف في مسجده وانشغل بالطاعة. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: الاعتكاف هو الخلوة بالله عز وجل والانقطاع عن الدنيا والانشغال بالآخرة. ومن صور اعتكاف التابعين رحمهم الله ما روي عن الإمام مالك أنه كان إذا دخل رمضان أغلق كتبه وتفرغ لقراءة القرآن والاعتكاف. وروي أيضا عن الإمام الزهري رحمه الله أنه قال: عجبا للمسلمين كيف تركوا الاعتكاف ولم يتركه النبي صلى الله عليه وسلم منذ أن هاجر إلى المدينة حتى توفاه الله. رابعا يا أحبة والأخير، كيف نستعد ونهيئ أنفسنا لهذه العبادة العظيمة؟ أولا، بالإخلاص لله عز وجل، فكما تعلمون أن الإخلاص والمتابعة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم هما شرطان قبول العمل، فلا بد أن يكون الاعتكاف لله وحده، وأن لا يكون فيه رياء ولا سمعة، ولا أن يقول الناس فلان معتكف. وأيضا يا أحبة، باختيار المسجد المناسب، فلا بد أن يكون الاعتكاف في مسجد، وهذا المسجد لا بد أن يكون فيه جماعة لكي لا يضطر المعتكف للخروج لأداء الصلاة مع الجماعة. ثالثا، تهيئة النفس والروح لهذه العبادة العظيمة، أولا بدعاء الله عز وجل أن يعينك على الاعتكاف. ثانيا، بقطع شواغل الدنيا، بتهيئة ما يحتاجه الأسرة ويوفر لهم المعتكف كل ما يحتاجون إليه لكي لا ينشغل فكره وذهنه عن الاعتكاف وعن هذه العبادة. رابعا يا أحبة، ألا ينشغل بأمور الدنيا وبالحديث الجانبي، بل يتفرغ للعبادة والذكر وقراءة القرآن وقيام الليل. وختاما يا أحبة، الاعتكاف هو مدرسة تربوية إيمانية تعلمنا الخلوة بالله عز وجل، وأيضا تهيئ أنفسنا وتهذبها، وأيضا نجدد العهد مع الله عز وجل ونري الله عز وجل من أنفسنا خيرا. يا أحبة، فلنحرص على هذه السنة العظيمة
التي كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يتركها في العشر الأواخر حتى توفاه الله. فأسأل الله العلي القدير أن يتقبل مني ومنكم الصيام والقيام، وأن يجعلني وإياكم من العتقاء من النار في هذا الشهر الكريم، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.